قربان جنور الندى أم شرائط. 1. قربان جنور حلال أور التو جنور مسيو. أون. بونس. بير. با. دنب. 2 جنور عمر مملو. جنور عمر مملو. أون. إزم 5 سالة. بنس. إزم 2 سالة. بيرا. إزم 1 سالة. با. دنبا. إزم 6 ما. لن سالة لتاو. 3 جنور عبدار نو. جنور عبدار نو. إنعاب والجنور قربان جائز. أنا جنور. بت بمار جنور. واضح لن. بت مزور أورلا غر. إسا جنور جس زاد أنا دما أو. 4 جنور صحت من الد أورا أو. جنور صحت من الد أورا أو. ألا تعالي البترنز شرنا أفضل. 5 كربان مكرر وقت مو. قربان مقرر وقت مو. عدلتهن مز بعد سي 12. ذوال الحج غروب أفتاب. تقربان جاسة. 6 بجنور محاسة. بجنور محص. أون زيدة سزيدة 7 حسوسات. بريدم بصرف فرد طرف سيوتا.